هادين انا عندي احلى شي بالدنيا الشدات. ولا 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 دراجة هواية نحصل شدات. ما جاي اقدر انام شباب، ما توقعت راح يجي يوم اشوف بيه هيج تعليقات بالقناة. عناصر رديئة جاي تتكاثر بالجيش يا شباب، ولازم صار نكافحها. فتم اعلان حالة الطوارئ الرسمية، وقررت اختبر ولاء الجيش واشوف تعبر عليهم كلاوات اليوتيوب. بالفيديو راح اسال الجيش سؤال واعطيهم خيارين، واحد صح وواحد خطأ. اللي يختار الخيار الخطأ يموت، لا محاكمة لا سجن، يموت. طبعا خسرنا هواي جنود بهذا المقطع. اذا تحب تنضم للقوات انزل جوا وكسر ابو ام الاشتراك، خلينا نصير مليونين جندي. واترككم الى اختبار اريوس. الله. اللهم صل على اللهم محمد صل وآل على محمد. محمد. هاي قبل لا نقتل العالم كل فيديو هاي. هاي شنو حبيبي؟ نام نام، لا تبلع، نام يا ولد. نام راس اليوم المطي. اليوم حصان، حج حصان. ليش يا ولد؟ اليوم راح نختبركم شنو امكانياتكم يعني شلون قدماء القناة، المتابعين الحقيقيين، الفاهمين باليوتيوب. okay، طبعا اقول لكم مثلا، اسالكم سؤال، اقول لكم يابا اللي يقول هيجي يروح يمنه، انتم هاي يسرى، هاي اللي مالتكم اليسرى، اقول لكم على اليسرى تروحون على اليسرى، الخيار الاول دائما على اليسرى، الخيار الثاني على اليمنى، الا انا اقول لكم العكس. فاول سؤال يا شباب، شو تفضلون، الشدات لو اودن؟ اللي يقول الشدات يروح على اليسرى، واللي يقول اودن يلا يروح على عباس. اليمنى. بذمتك احكي يابا، ابطال الشدات، ابطال الشدات. ابلع. ابطال الشدات يا ولد. عناصر رديئة. عناصر دي خونة انتم. ذاك حيوان بدل موقفه ذاك. اي اي واحد يبدل موقف حجي قلت ابطال الشدات. ذاك اللي يسحب. ابطال الشدات. بس والله احييهم على صراحتهم، احييهم على اي. صراحتهم. صح، صراحته حلوة اي. انا على ابو أنت تحب صراحة الشدات. يا صراحة احب الشدات اكثر. زين هاي قصة بالمونتاج هاي. okay، يلا ارجعوا للنص شباب، ارجعوا للنص، ارجعوا للنص يا ولد، ارجعوا للنص. رجعوا يا ابطال. هسه راح نختبر الناس اللي واقفوا. خليكم واقفين، ماكو مشكله، خليكم واقفين شباب، خليكم واقفين، خليكم واقفين بس بالوسط، بالوسط. okay، هسه راح اختبر الناس القدماء اللي بالقناه، okay، لان هواي اشوف التعليقات كلها فاول، مو يم السالفه، خاصة بالافلام. زين، السؤال هسه: هل تم احتلال روز هوك؟ اذا اي تروح يسار، اذا لا تروح يمين. روز هوك احتليناها لو لا؟ اللي بالاخير راح ينقتلون شباب. يوهوي. اقتل حج، اقتل، لا حد يرجع يا يا ولد. معود بليو. يا ولد. هذا ابو الازرق هذا اللي يركض. ولا ابو مقلش هو. مقلش، ارمي قدامه ما تجي الطلقة. يلا رجعوا بالنص، بالنص، إيه، رجعوا شباب، رجعوا رجعوا يا ولد، يلا يا ابطال. okay يا ولد، وينك؟ طنيو، يلا. يمك، انا يمك. السؤال اللي وراء هذا سؤال، طبعا هذا حزوره يعني، هي تقريبا شنو ايش دبيت لي؟ اي، ذب لي ذب شو اسمه AK وانا بوقتها. لا، اعطيني ال AK بشرفك، بسرعة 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 بسرعة. وهاك هذا. شباب، ايش قد احصل فلوس من اليوتيوب؟ اذا تقول فوق ال 1500 روح يسار، اذا اقل من 1500 روح يمين. شنو الاحراجات هاي؟ هاي سؤال محرج هذا. هذا راح اكشف لكم ارباح القناة. اذا فوق ال 1500 دولار روح منا، لا ترجع، لا تغير، لا تغير، لا تغير، لا تغير. خلي موقفك ثابت خاي. هذا اخر واحد. لا يا ولد، اقل والله، اقل والله، اقل اقل والله يا ولد. أقل يا أبطال. بابا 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 حبيبي. شوف ال aim انفعل. حجك واحد قاتل ورا اللوري، روح ماشي اشوفه. يلا ارجعوا للنص يا ولد، ارجعوا للنص، يلا ارجعوا يا للنص. ابطال. يلا يا ابطال. شوف يلا، ماتوا قبل الاسئلة كلها بدات تموت خاي. اي والله، زين زين، انا توقعت راح يكون هاي جاي يرمي هذا. انا همي. كافي يا إيه. كافي، يلا يلا يا شباب. اي لا، هي حزوره، ما يعرفون، ما قايله بالروح انا. ايه صح. هذا هم سؤال صعب، هذا بس القدماء اللي بالقناة يعرفوا له. منو اول عقيد بجيش بوشنكي؟ طرنيو لو سنايبر؟ اللي يقول طرنيو يروح يسار، اللي يقول سنايبر يروح يمين. طرنيو لو أبطال. سنايبر؟ يلا يا ابطال. يلا ترى اللي يتكون راح ارميهم. ارمي حج، ارمي ارمي يا ارمي. سوينا بيوم انا، سوينا بيوم. ولكم يا ولد، مو انا الاول. باك. مو هو الأول. فرغ السلاح، تك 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 تك. يلا بشي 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 بشي، خلينا نكمل. ارجعوا بالنص شباب، ارجعوا بالنص. يلا، بالنص. يلا. ولك هاي شنو هاي؟ قضيناهم قضيان، كلهم مشتركين جدد. إيه. يا ولد sniper، اول عقيد sniper كان قبل قرنين اي. يا قبل ولد يا ولد. sniper. ما كان يلا. يفتح مايك، كان في يطق. لا يفتح. هواي بالتعليقات جاي تكتبوا لي انتم نفسكم: اودن خلصت افكارك. اللي يقول اودن خلصت افكاره يروح يسار، واللي يقول لا ما تخلص روح يمين. يلا. يلا. ابطال. ضربك الحيوان، قلت لك انت براس التلفزيون. تتاخر. ابلع. ابلع. هذا طلع هو هذا اللي يكتب مسوي spam بالهذا. أيوة، هذا. يا ولد بدون اسمع، بوكسات. اسمع. هذا اللي يسوي spam بالتعليقات: هذيك خلصت افكارك. يلا شباب، زين، ارجعوا للنص، ارجعوا للنص يا ولد، ارجعوا للنص. هذا شنو هذا؟ يلا رجع. تبي تقش؟ شنو ذاك؟ okay شباب، السؤال يقول: اكو واحد دز شعبية ال YouTuber على اساس يعطي شدات. اللي يقول اي دزيت يروح يسار، واللي يقول ما دزيت يروح يمين. الله عليك، احكي الصدق، شرفكم، اللي دز شعبية شرفك، يحصل شرفك. شدات يروح منه. هذا كمراقب sniper دز شعبية لازم. يابا لا تدزون شعبيات يا ولد. يلا ارجعوا للنص شباب، رجعوا للنص. يلا كفوا البقيه، الاغلبية فاهمين الوضع ويدرون بالسالفه. يلا كفوا، اعطيني شوي بعد عتاد. هو شنو تطلب من الحافي نعال؟ يلا شباب، السؤال اللي وراه: منو يحب الغني والفقير؟ اللي يحبهن يروح على اليسار، اللي ما يحبها يروح على اليمين. الغني والفقير، سلسلة الغني والفقير اللي ما تنتهي. احكي الصدق بعد، هذول تذكروا؟ هذول يحبون هذا ما بس يستحون. فاهمين شباب هاي. لا يستحون، يستحون يقولون. يلا ابلع رجعوا يا شباب. cringe. رجعوا يا cringy لا انتم مو cringy، هذول ما تو cringe. كافي. ابلع ملينا. يا cringe. الغني والفقير، البيت الناري والبيت الثلجي، الحفرة الكبيرة. كوكب الغني والفقير. كوكب شرب حظ. يلا ارجع ارجع حبيبي ارجع. زين، السؤال ورا يا ولد: شنو نظام الحكم ببوشنكي؟ ديمقراطي لو ديكتاتوري؟ اللي يقول ديمقراطي يروح على اليسار، اللي يقول ديكتاتوري يروح على اليمين. هنا نتحير، هنا احتارت العالم. اللي بقيتوا بالاخير حرميكم، اللي بقيتوا بالاخير ارميكم. انا ايش قلت من هنا؟ شنو؟ اوقف. من هنا الحكم من هنا الديمقراطي ومن هنا الدكتاتوري. ايه حج جماعة الدكتاتوري بلحهم رايحين للحرب. ديمقراطية يا ولد. زين، طيني طرق، كفو والله، والله شهد انك كفو. ديمقراطية يا ولد. ارجعوا ارجعوا، هي كلاوات بس ما يخالف. يلا ارجعوا ارجعوا يا واحد ولد. قاتل ورا المصور. ارجعوا للنص، ارجعوا للنص. بلعت يا ولد، شنو كفو. مات انا؟ باع ال aim، باع ال aim، شنو هاي؟ انفعل. هاي البطولة مأثر عليك حج. تعال بالنص حبيبي، كلكم بالنص يا ولد. طيب. جاي تسوي تلوت انت حبيبي. شباب شلون تشتري؟ طبعا هواي ناس تسال شلون تشتري زي جيش بوشنكي، بقطع فضية لو بشدات؟ اللي يقول قطع فضية يروح يسار، اللي يقول بشدات يروح يمين. ابطال. ما بالك يسحب ورايح. ورايح لليمين، لليسار. ابطال، ارجعوا للنص يا ولد، ارجعوا للنص. بعد صارت هاي عناصر مقبرة صارت. العناصر الرديئه، واخر شيء يبقى بس واحد. يلا شباب، لو خيروك، والله سؤال مستهلك هذا مال لو خيروك. لو خيروك. كلش مستهلك. انطيك يجوز صدق انطيك، ما ادري، يعني يجوز اطيق براس وانطيك. لو خيروك انطيك 690 شده لو بيت وسياره؟ اللي يقول 690 شده يروح يسار، اللي يقول بيت وسيارة يروح يمين. اي، هذا واحد والله يفكر. إيه، بس آخر واحد أبو الأزرق. شدات بس مستحي. ليش كتبت ذاك الثاني؟ عوفه كافي، لا ترمي لا ترمي لا ترمي، هو يموت. اللي رجعوا مصفى للنص. كان مدمج. رجعوا للنص يا ولد، رجعوا للنص. كفو، بيت وسيارة للكل، كلكم بيت وسيارة يا ولد. رجعوا للنص شباب، رجعوا للنص. زين، هذا السؤال صدق صعب يا ولد. كم مرة غيرت صوره القناة؟ اذا مرتين تقول روح على اليسار، اذا تقول ثلاث مرات روح على اليمين. كم مرة غيرت صوره القناة؟ كلها خسرت. رجعوا للنص يا ولد. كذا. ارجعوا للنص. رجعوا للنص عشان لا. تونك. لا لا ترمي. لا، لا لا، ترمي. خلاص، لا خلاص. ترمي، كلها خسرت غايب. ما تقول ثلاث مرات يا ثلاث ولد. مرات ثلاث يا مرات. ولد، ثلاث مرات. ثلاث مرات، مو انا قايلك اول مرة غيرتها كلش بالبدايه، ما لحقوا عليها. كان عندك الف. اي بالالف، انا نقول ما تحسب. يلا يا ولد، ما يخالف ما يخالف. زين. يلا. ليش تركنا تخريب الرومات شباب؟ اذا تقول ملينا روح على اليسار، اذا تقول اكو YouTuber حلبها للسلسلة حلبها حلب روح على اليمين، اذا تقول ملينا لو حلبها. داخل الولد. اكو واحد حلبها يا ولد، شرب حظ. ما تعرفونه، يلا احسن. زين، ما تعرفونه يا ولد. ارجعوا للنص، ارجعوا للنص، ما راح اقتلكم لانه حلبة حلبة يا ولد، حلبة. زرب بلوبة. ارجع للنص حبيبي. بابلو من المغرب. زين، هذا سؤال تحديد الكل يا ولد. هاي دراما تحديد الكل. شلون تصير كلها. لا، بس المقصود بعد هو يعرف روحه. شلون تصير يوتيوبر فاشل ومشهور بنفس الوقت؟ تترس صور المقطع flare gun و scope 8 حتى تجيب مشاهدات، لو كل يوم تسوي دراما؟ اذا تقول تترس المقطع flare وما ادري شنو روح على اليسار، واذا تقول تسوي دراما تروح على اليمين. غير سؤال هذا. هذا السؤال دوخ العلماء. مشكلة اثنيناتهن فاشلات يا ولد. ارجعوا اثنينكم للنص. صحيح يا ولد. اثنيناتكم صحيح، اثنيناتهن فاشلات. هاي قصف بس هيك، ما بدك اقتلكم. زين يا ولد، يا ولد، يا ولد، سؤال هسه بس القدماء يعرفون ايش قد صار لها القناة. اللي يقول سنة يروح على اليسار، اللي يقول سنة وشهرين يروح على اليمين. لا، سنة وشهر يروح على اليمين. يلا. اللي يقول سنة وشهر يروح على اليمين، واللي يقول صار لها سنة يروح على اليسار. بس الاثنين. بس الاثنين ذول. يلا صيروا بالنص يا ولد. صار لها سنة صيروا بالنص وشهر، سنة وشهر. okay شباب، هسه راح نجي السؤال الاخير اللي هو راح يحدد مصيركم. شوفوا راح ارمي هسه، وين ما يصير اطلع منه، خرب حظي. جيب ايدك. يا ولد، يا ولد، بال AK عندي عتاد ما ادري ايش قد، ما راح اقول لكم، فراح ارميهم بالقاع. okay، وانتم احزروا ايش قد الطلق، اقل من 10 لو فوق 10. okay، راح ارمي هنا. اللي يقول فوق 10 يروح من هاي الجهة، اللي يقول اقل من 10 يروح من هاي الجهة. فوق 10 حبيبي، مو بابلو. كفو. فوق 10، 11 طلقة والله. كفو كفو.